يا ست درة، نحن لوين رايحين؟ أنا ماني مطمنة ليكون في شي عقوبة. قليلي شو في؟ خلص هلأ انتهت كل أيام العبودية، انتي ما عدتي جارية، رح تروحي عروس على قصر أدرني. السلطان سليمان عم يستناني بقصر أديرنا؟ لا، السلطانة الأم رح تجوزك لابن الوزير قاسم باشا. بس أنا رح كون عروس للسلطان سليمان، ولا نسيتوا هالشي؟ شو أنتي طرشة؟ فهمي شو عم بحكي معك. رح تتجوزي ابن الوزير قاسم باشا وبدك تروحي على أدرنا، وهالأمر ما في مفر منه. ورح تروحي من هالقصر بكرة الصبح. مستحيل، هالشي مستحيل يصير، مستحيل. ما بروح من هذا القصر. السلطان سليمان رح. اوعك تذكري اسم السلطان سليمان. السلطانة الأم قررت وانتي نفذي. هذا أمر. يلا قومي على غرفتك. البكي ما رح يغير أي شيء وما رح يغيروا رأيهم. بدي روح أحكي مع السلطان الأم وأطلب منها تسامحني. يلا يلا على غرفتك بسرعة. لك يا مجنونة اهدي. ألف مبروك يا عروس. أنا أبداً ما رح أتجوز. هذا القصر إلي، ما رح أتركه. أنا حصير مرته للسلطان، مرته يلي بحبها. وانتبهي منيح، ممنوع إنك تلمسيني، بتموتي. درة خانم، خدوا هالجارية القليلة الأدب من قدامي. أنا ماني جارية، أنا هيام، هيام السلطانة. ما بدي روح، ما بدي روح، ما بدي روح. أنا بفضل موت هون وما أروح. ما بدي روح. هيام شو بكي؟ لا تصرخي هلا بيسمعوكي. اتركوني بحالي بقى. ليش عم تدفشيني؟ أنا شو سويت؟ أنت كمان مثلهم، كلكم بدكم تطفشوني من هون، ليش عم تساووا فيني هيك؟ سكري تمك. أنا ما رح أتحرك، شو ما سويتوا ما رح أطلع من هون. سنبل آغا، لا تسمح لهم يجوزوني، بوس إيدك، ما بيجوز، حرام. والله أنا ما بستاهل. شو مين مفكرتيني يا هيام؟ أنا ما بيطلع بإيدي شي نهائياً، ما حدا بيقدر يعارض السلطانة، والله بيطير راسه بلمح البصر. وليش كنت أعطيك ذهب؟ شو على الفاضي كله؟ طيب اخطفني وخبيني. إيه؟ أنت شو ما بتفهمي؟ خلص الموضوع انتهى، بدك تروحي. سنبل آغا، سنبل آغا. إيه ست فريال، يلا جاي. السلطانة الأم بدها هيام، خليها تنزل. روحي لشوف. انتبهي اوعك تحكي مثل المجنونة قدام السلطانة الأم. شو ما قالت بتقولي حاضر، وإلا بيروح راسك هالحلو. يلا تحركي، يلا تحركي. لك أنت شو مفكرة حالك حتى تجي تعارضي قراراتي؟ أنت بالنهاية جارية، واللي بقوله بتساويه بدون نقاش ومن دون أي اعتراض. مفهوم شو عم بحكي؟ سامحيني، الله يوفقك. مستحيل، اصحك تفتحي تمك، اللي سويتيه مستحيل اغفره. انت قللتي ادب وارتكبتي ذنب كبير كتير. انت عقوبتك كان لازم تكون قطع الراس، مو نبعتك عروس. بس انا ما رح صير عروس. هداك الزلمه غريب بالنسبه الي، انا صرت مرة مسلمه. معقول ما ترحمي مسلمه؟ اسكتي، لا تجيبي ذكر ديننا على لسانك لانك ما بتفهمي منه شيء. درة، خديها من هون واحبسيها، ما بدي اشوف وشها ابدا، وابعتوها لعريسها اليوم قبل المساء. يا سلطانة ما بقدر روح، أنا فعلا ما بقدر روح، أنا حامل. بتعرفي شو رح أعمل فيكي إذا كنتي عم تكذبي حتى تهربي من الزواج؟ بعرف يا سلطانة، بس أنا ما عم أكذب، أنا حامل. السلطان سليمان رح يصير عنده ولد. اسكتي، خدوها على غرفتها واقفلوا عليها. في حدا بيعرف بالحمل؟ ولا وحدة من رفقاتي بتعرف. ليش؟ ليش ما خبرتي ولا وحدة من رفقاتك؟ سمعت إنه هالشي خطير، ما لازم أحكي قبل ما يكبر بطني مشان ما يأذوه للولد ويأذوني كمان. رح نشوف شو منتصرف معك. خدوها من وشي. معقول تكون عم تكذب يا درة؟ هي البنت ممكن تساوي أي شيء يا سلطانة. بلكي صحيح حكيها، شو بدي أقول له للباشا؟ الولد ناطرها ونحن لازم نبعتها اليوم. مصيبة، مصيبة كبيرة. هيام، هيام، ما يكون حدا شافك وانت جاي لعندي. لا، شو قالت لك السلطان الأم؟ خوفتني وبهدلتني، هي مصرة انها تجوزني. قلت لها هالشي ما بيصير لأني حامل. وطي صوتك، كذبت عليها. والله لا يقتلوكي إذا كشفوكي كذابة. بدي أهرب، بتساعديني؟ لا مستحيل، أوعك هيام. لا تكوني جبانة ماريا، ما فيني ضل. فريال إجت، سكري الباب. طمنيني هيام، كيفك اليوم؟ منيحة. لكن ليش عم تتأتئي وترجفي؟ المفروض اليوم يكون أسعد يوم بحياتك، مو أنت حامل؟ والله ما كنتي تحلمي فيها بنوب، هلأ ما عم تتهدي، كيف إذا جبتي له الصبي؟ والله مانك قليلة أبداً يا هيام. حموت من الخوف. مين اللي مخوفك؟ ناهد، ناهد دوران رح تحاول تموتني. إذا كذبتي بخصوص الحمل بتموتي، ما هيك يا فريال؟ طبعاً أنت بتذكري الجارية الرومية يلي كذبت. طبعاً طبعاً لساتني بتذكرها. وقت ادعت إنها حامل فقدمنا لها الهدايا والجواهر، بس طلعت رابطة مخدة تحت فستانها، بعدين كشفوا عليها وعرفوا انها بنت كذابه. مالك علي يمين، شقوا لها بطنها وفتحوا لها. يي يا لطيف، ما بنسى قديش صرخت وطلبت الرحمه. قولي لي صحيح، انت حامل؟ هيام، قولي لهم الحقيقة وارتاحي، انت مالك حامل. مزبوط، مو حامل، بس عشقانة. بعشقه لسليمان. بس هو هلأ مو هون، مستحيل اتجوز. إذا لمسني زلمة تاني غير سليمان بقتله. بس يا خوفي يا هيام يقتلوكي، يا خوفي. ماريا، بدي إياكي تساعديني، خبيني عنهم، هربيني. طيب أنا رح ساعدك، قومي نطلع يلا. ما رح نلحق، ليكن اجوا ليقتلوني. بعدي عني، بقتل حالي إذا قربتي. اطلعي برا. لا يا بنتي، اوعك، نزليها من ايدك، هاتيها. لا تقربي، اطلعي. هيام خانم، هاتيها لهون. ليكي كيف انجرحت ايدك، خلينا نضمد لك اياها بالاول. بدك اياها تضل تنزف؟ يلا لشوف. يلا ضمضي لها ايدها، المسا بدنا ناخدك لعند الحكيمة. لا لا تجبروني، بقتل حالي. ها ايه حاجتك بقى هيام، شو هالحركات الولادية هي؟ الحكيمة رح تفحصك وخلص. ليكي فريال، انتي ضلي هون. ما رح ساوي لك شي، تعالي عدي يلا. أنا ممنوع موت، سليمان هيك قال. خلصنا. حكيمة، طمنينا شو وضعها؟ شو النتيجة؟ شو صار لك؟ ردي. مبروك، انتي حامل يا بنتي. أنا مو كذابة، أنا نشكر الله. ولدي. بشرتكن الست عايشة؟ السلطانة هيام حامل، رح تجيب ولد للسلطان. قلتي لهم لباقي الجواري؟ شو ست هيام؟ صدقتي كذبتك؟ كل يلي قلته عن الحمل مو كذب، صدقيني ماريا. واسمعي منيح، من اليوم بتنادوني السلطانة هيام، أمه لابن السلطان الجديد. وبكرة حأولد بالقصر هون. إن شاء الله بتصير هيك هيام. لازم تدعي طول النهار مشان الله يحميكي من الحساد. سنبل آغا هون؟ سنبولة، سنبولة. الله يقطعه لسانك، شو بدك؟ أنا جوعانة، بدي وجبة لآكل. شو دخلني؟ مو من شوي إجا الأكل وأكلتي؟ من شوي طبخوا فري وحشوهم بالرز، فيك تجيب لي شوي إلي ولابني لناكلهم؟ هلأ اشتهيتي الفري يا ست هيام؟ روحي من وشي، أنا مشغول ومو فاضي لك، عدي جوا ولا تطلعي أبداً. شوف سنبل، ابن السلطان جوعان يلي هو ابني، يعني إذا عم يطلب إنه ياكل أنت حتمنعه؟ وإذا عرف السلطان؟ هيام، السلطانة الأم بدها إياكي بسرعة، يلا يلا. سنبل آغا، اوعى تنسى يلي طلبته منك، راجعة. إن الله مع الصابرين. قالت لي ناديلا ناديت لك. ما رح تبعتني على قدرنا ما هيك؟ احكي فريال. هزي براسك وبس وما تردي عليها أبداً، وأكيد وقتها ما رح تبعتك. إذا أخطأت بشي يا سلطانة بطلب العفو منك. قلت لهم ينادولك ويجيبوكي لهون مشان نبهك. في قوانين معينة بهالقصر وهي مفروضة على النسوان الحوامل. الست فريال علمتني إياهم وأنا حفظتهم. اوعي تنسي وإلا حتتعاقبي. الولد لازم يولد متعافي، ولهيك من اليوم رح يعطوكي غرفة خاصة إلك، وما بدي إياكي تصولي وتجولي وتعدي تعملي مشاكل مع باقي الجواري. إذا هالولد بينصاب بأي مكروه رح موتك. هاد الولد مو ابنك، هو ابن آل عثمان. اوعك تنسي هالشي أبداً. هلأ فيك تروحي. ست فريال، وزعوا عصير وحلويات، خلي الكل يعرفوا إنه هيام خانم رح يصير عندها ولد من ابن السلطان، الله يديم عزه.